انت شو اسمك؟ رقية. رقية، انت يا صف؟ خامس. اريدش تعددي لي الاحرف العربية كليته، ما تنسين ولا حرف. انت شو اسمك؟ رقية. رقية، اريدش تعددي لي الاحرف العربية، ما تنسين ولا حرف، متفقين؟ يا صف انتي؟ خامس. يلا عدديهم. ألف وباء وتاء وثاء خلنا نعيد. يلا okay. أسوي بأغنية. يلا. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال دال راء داء سين سين صاد صاد ضاء ضاء عين غين فاء قاف كاف ضال ميم نون هاء واو ياء هذول خلاص. لا، مو هيك، لازم على كيفك، صار سريعه، ما عرفنا ايش قالت، تمام؟ خلينا نعيدها على كيف، على كيف، واحده واحده، تمام؟ ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال دال راء داء سين سين شاد صاد ضاء ضاء عين غين فاء كاف قاف نون ميم نون هاء واو ياء هذول الحروف اللي جا. انا اقول انه نسيت حرف الزاي. حتعيدون الفيديو، راح تشوفون انه نسيت حرف الزاي. خسرتي ليش؟ ها.